أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حي على إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوصيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. نماز خطن آذان أشو حرم شريف کی او دا مطاف دي خو سعي صفا مروه ده محمد سلام.